حاجة اخرى بغيت نقولها لكم، حاجة اخرى بغيت نقولها لكم، اني حليت قناة جديدة في التيك توك. الا كنتو حتى نتوما في التيك توك دخلوا عندي، انا غادي نخلي لكم الرابط ديالي في la description، نخلي لكم الرابط ودخلوا عندي. مرحبا بكم، باش ان شاء الله ملي نوصلوا لواحد العدد اللي كيسمع به نعودو نديرو les lives ونهضروا مع بعضياتنا. هادشي الا كنتو بغيتو بطبيعة الحال، فضلا وليس امرا. ومرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم، مرحبا بكم عندي. وخلينا نبداو بالفيديو ديال اليوم. اهلا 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 خويا، اهلا، نهار كبير هذا، لاباس عليك؟ ما تخليكش واقف، خد راحتك، جلس جلس. لاباس عليك؟ اش كتعاود؟ الخدمة ça va؟ ايوا الحمد لله، الحمد لله. انا عارفك اخويا السحب الكبير على كتافك. ايوا هادي هي سنة الحياة، انت هو الراجل ديال الدار، شنو غادي دير؟ عندك مسؤولية كبيرة ولكن انت قاد بيها، انا عارفة. اسمع مزيان شنو غادي نقول لك دابا، نسى عليا هادشي كله صافي. اسمع مزيان شنو غادي نقول لك اليوم، غادي نخليك تنسى اي حاجة خايبة، غادي نخليك تنسى كاع الهموم وصداع الراس، صافي؟ متفقين؟ انا غادي نتكلف بكلشي، انت غير ارتاح، ما تخاف من حتى حاجة، جيتي عندي انا غادي نتكلف فيك، صافي. اجي اجي جلس حدايا، جلس هنا، جلس هنا، صافي، جلس حدايا. ولكن كيف العادة قبل ما نبدا اي حاجة غادي نعطيك غير شوية ديال الماء ديال القران، ياك، باش الروح ديالك ترتاح وحتى الجسم ديالك ان شاء الله كلشي يرتاح. هيا امي ديال القران. اشرب، بسم الله. الله، حتى انا شربت منه شوية كيخليني نرتاح حتى انا. دابا سد عينيك وترخى، ترخى، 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 سد عينيك وترخى، حس بهداك الماء هابط ليك مع الجسم ديالك كله، وهابطة معاه الراحة والطاقة الإيجابية. ارتاح، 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 حس بيها هابط، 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 كلشي هو هداك، كلشي زين، كلشي هو هداك. ارتاح، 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 ارتاح. ما تخاف من حتى حاجة، ما تخاف من حتى حاجة. شوف شنو جبت ليك. هذا زيت طبيعية ديال الخزامة، 100% طبيعية، زيت ديال الاسترخاء. نفس عميق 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 عميق. خد نفس عميق وشم ليا هاد الزيت شحال زوينة، غادي تخليك ترتاح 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 ترتاح. حتى انا نشمها، شحال زوينة ريحتها زوينة. غادي نديرها لك حتى في راسك باش تدخلك مع راسك، يبدا لك الاسترخاء من راسك ويهبط معاك، غيبدا لك الاسترخاء من الصدر ديال راسك، وخليه يهبط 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 يهبط. تخاف من حتى حاجة، تخاف من حتى حاجة، حتى حاجة ما تخاف منها، كلشي وادك، كلشي وادك. عندك الشعر كتير، ما قدرتش ندير الزيت مزيان في الجدر لانه عندك الشعر كتير. اشنو بالك نقص لك غير شويه وديك الساعه نعاود ندير لك الخزامه صافي، باش ما نقصت لك شعرك غادي تنقص معاه حتى الطاقه السلبيه وكاع داكشي الخايب اللي كاين، وديك الساعه الا بقات شويه ديال الطاقه السلبيه راه غادي نحيدها لك بصباعي بحال هكا صافي. يلا نبداو. يلا خلينا تك تك تك. باش ما نقصنا الشعر غادي تنقص معاه الطاقة السلبية والأفكار السلبية، كلشي غادي يمشيو في حالهم إن شاء الله. انت غير سد عينيك وارتاح ارتاح ارتاح، سد عينيك. نقص لك من هنا تا هو لتحت. نشوف كتير بزاف، كتير بزاف. انا نقص منو شوية، حتى انا نقص منو شوية. تخاف من حتى حاجة، تخاف من حتى حاجة، كلشي واحد، كلشي واحد. انا كتير بزاف، انا كتير بزاف. ما درتوش قلت لا نديرو، انا غادي نديرو صافي. راه بدات كتعيط الطاقة السلبية، بدات كتعيط الطاقة السلبية ان شاء الله، بدات كتنقص. متخاف من حتى حاجة، متخاف من حتى حاجة، أنا غادي نتكلف بيك، متخاف من حتى حاجة صافي صافي. دابا نقصنا مزيان مع الشعر اللي حيدنا، حيدت كاع الطاقة السلبية والأفكار السلبية. دابا غادي نشوف الا بقى باقي شي حاجة غادي نعيطو لك صافي. خليني نشوف، خليني نشوف هنايا. شوف غنشوف هنايا، خليني نشوف هنا. باقي كاينه شي حاجه. مالك اخويا على حالتك، ما خصكش دير بحال هكا، الا بقيتي بحال هكا راه غادي تمرض بزاف. هادشي بزاف عليك اخويا، خاصك تقيس على راسك صافي. انا دابا غادي نبقى نقلب لك في راسك، الا بانت ليا الحاجه اللي بانت ليا، الحاجه اللي بانت ليا راه غادي نحيدها لك بصباعي صافي. يلا بسم الله. مزيان ملي جيتي اخويا، انا غادي نتكلف بيك وغادي نعيط لك اي حاجه خايبه شفت، متخاف من حتى حاجه، ما عندكش مناش تخاف. غادي تخرج من عندي راسك خفيف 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 ان شاء الله. راسك خفيف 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 خفيف، متخاف من حتى حاجة، متخاف من حتى حاجة، متخاف من حتى حاجة، متخاف من حتى حاجة، صافي متخاف من حتى حاجة. جيتي في الوقت المناسب، ما تخاف من حتى حاجة. غادي تخرج من هنايا بخير وعلى خير، بخير وعلى خير، بخير وعلى خير، صافي بخير وعلى خير، بخير وعلى خير. غادي تخرج من هنايا بخير وعلى خير. اسمع مزيان شنو غادي نقول لك، كتسمع فيا؟ ها، ما تخليش حتى شي حاجه تاثر لك على حياتك، ما تخليش هاد الافكار كلهم وهاد الطاقه كلها تاثر لك على حياتك، صافي متفقين؟ انت انسان مهم وعندك مسؤوليه كبيره، هادشي كيحتاجك انك تكون ديما بخير وعلى خير، وتكون ديما بصحة مزيانة، صحة داخلية وخارجية، فهمتي؟ الصحة ديال الروح ديالك والجسم ديالك، فهمتي اش بغيت نقول؟ مزيان. وكيف كتحس دابا؟ مزيان، حسن، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، صافي انا ما بقى بيا حتى حاجة، انا الحمد لله عيدنا كلشي، كلشي عيدناه. ايوا خليني دابا نمشط لك شعرك باش حتى الجدر ديال راسك، الجدر ديال راسك يسترخى، صافي باش تسترخى كل. خليني نمشط لك شعرك باش ندير لك مساج من الجدر ديال الراس، يبدا معاك الاسترخاء من هنايا ويهبط يهبط يهبط يهبط. ما تخاف من حتى حاجة، ما تخاف من حتى حاجة، ما تخاف من حتى حاجة. سد عينيك، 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 سد عينيك وارتاح، سد عينيك، سد عينيك. تخاف من حتى حاجة، غير ارتاح وسد عيني، ارتاح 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 ارتاح، ريلاكس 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 ريلاكس. دابا ندير لك مساج من الجدر ديال راسك، كتحس بوريشة في عنقك مزيان، هذا يعني انو الراحة داخلة لك مع الجسم ديالك.